السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم غادي نعطيكم واحد المعلومات على زيت الكافور. الزيت ديال الكافور أنه هو عنده واحد الوظائف كثيرة على جسم الإنسان. من بين هاد الوظائف أنه كيساهم في التحسين من بين الوظائف الجسم ديال الإنسان. بالنسبة للناس اللي عندهم السعال الزكام، الناس اللي عندهم امتداد في الأنف، هذه كخلاصة. الناس اللي عندهم ضيق تنفسي، بالإضافة مزيان للجلد. الناس اللي عندهم بالنسبة لزيت الكافور كمعالجة لمشاكل الجهاز التنفسي، مفيدة لعلاج التهاب المفاصل. صراحة زيت الكافور غزالة. الناس اللي عندهم جميع هذه المشاكل اللي أنا ذكرت دابا كنصحوا بزيت الكافور. طريقة الاستعمال: كتاخدي بعض القطرات من زيت الكافور، كدهني بها الصدر ديالك. كتاخدي بعض القطرات كدهني بهم الأنف. إلا عندك الوكلة في الأنف ديالك كدهني بها الأنف ديالك، أو كتاخدي قطرة على اليمين وقطرة على اليسار. الحمد لله إن فوا إلا عندك المشكل ديال الأذن، عندك الألم ديال الأذن، كتقطري قطرة في الأذن، الحمد لله كتحسي بالراحة، الراحة التامة. كنشكر من خلال هذا الفيديو، كنشكر شركة أنابيلا، هي اللي كتنتج لنا هاد المنتوجات صراحة طبيعية ومفيدة للجسم. عندها بزاف المنتوجات، الحمد لله جربتهم وصراحة عجبوني ولقيت النتيجة المرضية. وكنصح الناس اليوم ان شاء الله غيشوفوا هذا الفيديو ديالي، كنصح الشركه ديال انابيلا. راه الحمد لله شركه مغربيه وعندها منتوجات واعرين. والله العلي العظيم واش غنقول لكم، عندها منتوجات واعرين وعند تجربه. انا جربت بزاف المنتوجات ديالها، وصراحه منتوجات من ناحيه الوجه، الشعر، جميع الجسم واعرين صراحة. يعني شنقول لك، كنتمنى ان شاء الله راه الشركة ديال انابيلا الحمد لله ما بخلاش عنينا. كاين عندها كل شيء، موفره لنا كل شيء الحمد لله. شخصيا انا عندي ما خديت زيت الكافور وجربته، الحمد لله لقيت النتيجة اللي انا بغيت. الحمد لله لقيت الشفاء، وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم.